Yeah. This is a homage beat. Yeah. اسمع، نارول home baby، دقيقة اختلاف. شوف بهالمدينة في تحرر، بزاوية من الزوايا في تحرش مع تطور، بحاوية في بقايا لإنسان مع تصور إنه كان ممكن نكون دول عالم تحضر. ممنوع التجول بالحارة، من أنا وصغير مختلف مع هالقارة، ما في شي بيجمعنا غير رموز وثنية، هي الحارة ما بتنفعنا بتحس إنها قنصلية man. من كتر الشد والعصبية صارت معي قصة طائفية مع صبية، هي القصة كانت عاطفية مفصلية، انه نحن بنكره بعض قبل المعضلة السورية man. بهي الحارة بنسرق بنك، هون حقي رصاصة فالحياة عندي فرنك، فوق في قناصة وكلياتنا على الدور، عما يغسل سيئاته ويجمع للجنة score. الأمور سايبة، المروج دايبة، بتشوف الشب إله حق عام والبنت عايبة، العمر قصير بس الحارة حسستني اني مجبور عالطاعة، ما اخترتها هي اختارتني فخلتني دوق لاعة، نفاق بكل ساعة واي غلط من الحارة إله تبرير وشماعة. هي الحارة أنا صنعت كل شي، الدنيا كانت ضدي حسيت حالي كأني ببجي، كنت امشي بالشارع مشهور مخبي وشي، هون بهي الغربة خسرت نفسي كسبت أهلي، مع إني ما ربحت وقتي لا أتخرج من جامعتي man. قصتي شاي وحرب سلاح وكرسي، قانوني كان سلاح اسطورك فرجي وين بتودي، كنا loco volcano و stalker toxin وتشي قدامي بدك تتعاطى منشطات لتهدي، كان فيني طاقة إني شق خصمي بكفي.